يا اخي. دخلوا كاع les joueurs. الان عندنا 15 دقيقة تاع les entraînements نشوفوهم، وقيل راح يجيب لنا واحد ولا زوج يدير تصريحات وهي les entraînements يمشوا ان شاء الله.